سووا بالخلافة الأتراك، وش سووا بالحكم، وش جابوا من تقاليدهم وعاداتهم وأخلاقهم. كانت سجون المسلمين بها رحمة، اجوا ذولا جابوا لنا فد مادية غليظة وعنجهية حيوانية إلى درجة فظيعة. ويجيبوا لك الخليفة يقلعون عيونه ويصبون مكان الرصاص. نهبوا الأموال حتى أصبح الخليفة يحاول يحصل له دينار ماكو. واجوا اعتدوا اعتداءات غريبة عريضة طويلة على كل بلدان المسلمين، ونشروا لك الأمية والتعصب، وذبوا لك بذرة الانشقاق بين المسلمين. عاش حكمهم كله على الطائفية، وإلى أن طلعوا من عندنا خلونا حطام، وللآن نعيش بمواريثهم الاجتماعية. يجوك جماعة الآن بعدهم يتباكون على الخلافة العثمانية أنها راحت، ومن راحت راح الدين وياها.